سلام بنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ اليوم نشارك معكم واحد الطويجن ديال الحوت ديال صيغاغ. كاين اللي كيقول لي صيغاغ، كاين اللي كيقول لي الفرخ. غنديرو بالبصله والزبيب. عرفتي كيجي واعر وكيجي خطير في المذاق ديالو، كيجي من داكشي. انا غادي نبدا معكم. ها هو صيغاغ، غير النص ديالو راه ماشي كلها. ها البصله مشلضه، التوابل كلهم كاين. ها الخرقوم عرق، عويدات ديال القرفه، تحميره معلقه صغيره، معلقه صغيرة من القرفه، معلقه صغيرة من الثومه، الملح. هذه شوية البهارات هما تاع الحوت، هذه غير شويه، ما كثرتش منها. الزبيب، الربيع ما تنقطعوش، كنديرو غير هكا ربيطه كنحطوه في الوسط. ايوا خليكم معايا، انا غنشرمو الزيت. ها هو اللي الزيت. ها هي البهارات العطريه ديالو، طرية عاديه، راه ما كاينش شي حاجة ديالو بوحدها. داكشي باش كيجي هو زوين، كيجي واحد المذاق فيه والله نقول لكم عليه، كيجي خطير واعر. شرمل هكايا. راه اي حاجة كنعطيها لكم البنات راه ما كفيهاش الغش، يعني كنديرها كما هي، ماشي تنبين لكم حاجة ونخدم انا بحاجه، لا، نعطي كل شيء كما كتشوفوني كنخدم به كما هو اللي كاين. اللي عنده الوقت راه يخليه، تخليه شوية في الشرموله، ولكن اللي ما عندوش الوقت، انا حيت ما عنديش الوقت غنديرو direct، غنديرو في الطاجين. الطاجين ديالنا ها هو. كما كتشوفوا هكا. هذا غادي نزيد عليه واحد شوية ديال الماء باش نخوي عليه. وانا راه ديما تنخدم بيدي، راه ما كنحملش لا معلقه لا حتى شي حاجة، كنخدم بيدي باش كنعرف راسي اشنو كندير. هانتوما خو غير في الجنب. دابا انا غادي نديرو فوق البوطه. دابا هو حطيته فوق البوطه باش يتشحر غير شوية، يتشحر شوية غير واحد شوية ونخليه يتشحر. هانتوما خليكم معايا تنشحرو. متشحرش بزاف، غير شوية. سمحوا لي انا راه الهضرة ديالي شوية، الا ما هضرتش مزيان سمحوا لي. صافي من بعد ما غنشحر ونتلاقاو ان شاء الله. دابا هو تشحر، ما تخلوش يتشحر كاع بزاف، راه حتى الصغار شوية حوت كله، المهم هو كيبغي شوية صافي تشحروا. دابا غنزيدو هاد العويدات تاع القرفه. اللي تعجبو القرفه يديرها، اللي ما، ولكن هو القرفه هي اللي كتجي. من بعد هاد القبيطه ديال المعدنوس والقزبر غنديرها الوسط. دابا عاد غادي نزيد البصيله من الفوق. وراه كتجيبي البصله الاخرى الكركوبه، كتجيبي زوينة على هاد الخضاريه، ولكن راكم عارفين دابا الوقت هذا الخضاريه هذيك البصله الكركوبه قليله ما كايناش، خديت غير هادي اللي عندي خديت بيه. بغيت نشارك معكم حتى انا الطويجين تشوفوا صيغة يعني كيفاش كيجي. مرة اخرى نديرو لكم على نفور عليه، راه كيفوروا عليه حتى هو. تبعونا في هذا، ولا يعجبكم خلوا لينا التعاليق الزوينين، قلنا راه عجبكم هذا الطاجين نجربوه وشوفوه كيفاش غادي يجي. هو راه كيجي واعر، لا ما هذا ما فيش مناقشة، عرفتي كيجي واعر في الطياب ديالو مع البصله. هانتو كما كتشوفوا دابا غنزيد عليه الزبيب من الفوق. مرة مرة نقلبوا، زيدوا تقريبا نص كاس تاع الماء، مرة مرة تقلبوا بان لكم نشوف زيدوا فيه الماء، بان لكم مريقتو هي هذيك خليوه. ها هي كما كتشوفوا. وملي غتبدا تنزل ديك البصله مرة مرة هزو ديك بالمعلقه مرقه وخوها فوق من البصله باش هي البصله غتنزل. ها هو هكا كما كيجي، صدقوني جربوه، عرفتي غيجيكم واعر واعر واعر، وردوا عليا. وغادي ترحموني وتعاودوا تعيطوا وتكتبوا لي وتقولوا لي الطاجين راه جا واعر. غير ديروا بالطريقة اللي درت انا، يعني ما تفوتوش الطريقة اللي درت انا، ديروها غيجيكم واعر. ها هو الطاجين بعد ما طاب تبارك الله، شوفوا كيجي تبارك الله معيسل وكيجي زوين. دابا شوفوا البنات، ذوقوا وردوا عليا، جربوه وردوا عليا، وديروا لي j'aime وكتبوا لي في ال commentaire واش زوين واش يعجبكم. ولكن ضروري ما تجربوه، عرفتي راه كيجي تبارك الله معسل وكيجي زوين. ها هو باقي فوق البوطه، شديتو لكم فوق البوطه باقي كيطبخ. ايوا ان شاء الله نطلبوا التوفيق ونطلب منكم داعموني داعموني يا البنات، الله يخلي لكم صحيحتكم لما عاونوني على هاد القناة تطلع ليا. نقول ان شاء الله الفيديو القادم باذن الله.